السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. وحشتوني كتير. النهاردة بإذن الله جايالكوا بألذ وأخف وأحلى كيكة ممكن تعمليها. كيكة البرتقال من الكيكات الشتوية الحلوة قوي. ريحتها، طعمها هشة كده وفي منتهى الجمال. طبعا دلوقتي احنا في موسم البرتقال، عايزين بقى نستغله كده ونعمل لنا احلى كيكة للفطار. هنقولك ازاي تطلع معاكي هشة زي ما انتوا شايفين كده، ناعمة قوي. بصوا حاجة كده من الاخر بتدوب في البق. في اضافة كمان حلوة قوي هنضيفها للدقيق، هتفرق جدا في نوعية الكيكة بتاعتنا. يلا بينا نقول بسم الله ونصلي على الرسول ونشوف الكيكة الحلوة دي عملناها ازاي. اول حاجة هي المقادير بتاعتنا. معايا كوباية من عصير برتقان، كوباية الا ربع من الزيت، كوباية ونص من السكر، وبيضتين، والفانيليا وبشر برتقان. معايا في الخلاط كيكة سهلة جدا. حضري الخلاط بتاعك وابدأي حطي فيه البيضتين والبيض بتاعك، واستحسن ان هو يكون بس البيضة كبيرة. معايا كوباية ونص من السكر. لو السكر بتاعك سكر التموين، ابدأي ان انتي اطحنيه في المطحنة عندك لحد ما ينعم شوية، ما يبقاش بودرة. انا هنعمه شوية بحيث ان هو يدوب معايا وما يغمقليش الكيكة. زي السكر بتاعي انا عاملة كده. ضربت البيض مع السكر مع الفانيليا مع معلقة صغيرة من الخل. بعد كده بنزل بيه العصير وبشر البرتقال. لما تيجي تبشري البرتقانة بناخد بس الطبقة الاورنج اللي بره، بلاش الطبقة البيضة علشان ما تمررش معايا الكيكة. خلاص ضربت الخليط بتاعي. معايا هنا كوبايتين ونص من الدقيق، معلقتين من النشا، ومعلقة كبيرة من البيكنج باودر، وذرة الملح. معلقتين النشا هما اللي بيدولي النعومية الحلوة بتاعة الكيكة. بعد كده هنبدأ ندخل الدقيق بتاعنا كويس جدا مرة واتنين وتلاتة، بيفرق جدا في هشاشة الكيكة بتاعتك. انا بنخله زي ما انتوا شايفين مرة واتنين وتلاتة. بعد كده بنزل بالخليط بتاعي وابدأ اقلبه لحد لما نوصل للقوام ده. معايا الصينية بتاعتي، ويفضل طبعا ان هي تكون ألمونيا، افضل حاجة في تسوية الكيك وفي المعجنات عموما. هندهنها بالزيت وبعد كده نبطنها بالدقيق، واي دقيق زيادة هنبدأ ان احنا ننزله من الصينية. بعد كده ننزل بالخليط بتاعي. طبعا الفرن بتاعنا احنا مسخنينه اول ما بدأنا في الكيكة على 180 درجة. ما تسخنيش الفرن قبليها بكتير، عشان الفرن لو سخن جدا وبدأت تدخلي فيه صينية الكيك هتبدأ تاخد لون من بره، وهتبدأ ان هي ترتفع بس من جوه ما استوتش. بعد كده هتلاقيها هبطت منك بسرعة. فاللي الفرن اول حاجة الفرن بتشغليه اول ما تبدأي في الكيكة على 180. بعد كده بندخل الكيكة بتاعتنا على الشبكة في النص، بتقعد نص ساعة. طبعا بتختبريها بالخلة او بالسكينة. اختبار الكيكة بيكون من النص. طالما النص استوى يبقى كده الكيكة بتاعتنا تمام، لان الطبيعي ان الكيكة بتستوي من الاطراف وفي النص بيبقى لسه ما استويش. فهنختبرها من النص. اول ما بتطلع معاكي الخله نظيفه يبقى كده الكيكه بتاعتي استوت وتمام. ما تطلعهاش على طول من الفرن، هتبدا برضو ان هي تهبط معاكي. هتبداي تفتحي الفرن بس شويه كده تهويه، بس الصينيه بتاعتك جوه في الفرن زي ما هي لحد لما تبرد. بعد كده بنطلعها وبنقلبها. انا قلبتها على الصينيه اللي انا كنت عامله فيها، طلعت معايا بكل سهوله ازاي. بعد كده هنبدا نقطعها. كيكتنا جميله جدا، اتحداكي هتقومي تعمليها حالا، هتخلص اول ما تطلع من الفرن. بألف هنا وشفا يا رب. جميله جدا صدقوني. من الكيكات الشتويه الحلوه قوي، المقادير مظبوطه جدا. قومي واعمليها. وعايزه منك كده بقى ايه؟ لايك حلو. واول ما تعمليها كل اللي طالباه منك بس كومنت حلو كده ودعوه حلوه منك. ويا رب كده الفيديو يكون عجبكم وما كنتش طولت عليكم. وعايزه بقى احلى لايكات لاحلى كيكه. والسلام عليكم.